قوة الردع الخاصة. جهاد بن نصر بن ربعي شندور، الكوني أبو سيف الإسلام، مواليد 8/8/1989، السكن جربة، جنسية تونسي، قبض علي بمقر التوحيد بالفرناج. دخلت ليبيا أكثر من سنة عندي، دخلت عن طريق الصحراء تهريب، خشيت قعدت في منطقة بن قردان حوالي أسبوع، وبعدها تم تهريب على تجار بنزينة إلى جميلة، وبعدها من جميلة تنقلت إلى صبراتة. في صبراتة قعدت فترة على أساس إنهم يتمولنا جواز نمشي لسوريا، ما تيسرت لهمش الأمور على أساس الجواز، بعثونا لسرت. من سرت غادي قعدت فترة، بعدها لقوا جواز، حصلونا جوازات خضر غير الصورة مضروبين عشان نبي من مطار تركيا. تم مسكي هني، فيش كل يتعدى من تمسك. رجعوني لمصراتة، مطار مصراتة رجعت لسرت. من سرت بعدها عاود جيت لصبرات، يعني جيت تم استلمني مراد الماضي مقر التوحيد في الفرناج أكثر من 4 أشهر، حوالي 5 أشهر. أول ما جيت لتونس على أساس إني انضم إلى تنظيم الدولة الإسلامية في سوريا، أنا بالشمال العراق. انتقلت لسرت، صارت أنا بعد الحاجة تنخت إني نبي نمشي للشام. أول ما جيت لسوريا هم يبون نقعدوا هنا، يحبون نقعدوا معاهم. صارت هذه الحكاية، صار شوي خلاف. أنا حبيت ننتقل، بعدها قالوا لنا في شغل في تونس، تم تجهيزنا 4 أنفار للشغل في تونس على مواقع سياحية. 3 أنفار تعدوا في صبراتة موجودين حاليا، وأنا تم مسكي مقر التوحيد. وهم الفترة الأخيرة بعد ما تم تسكير الحدود معناها تعسرت لهم الأمور شوي، يعني تم مسكهم والله أعلم تو معناها. العمليات اللي يقام بها التنظيم في طرابلس، هذا محاولة تحرير السجناء في معيتيك. احكي لنا عليها بالتفصيل. هذه العملية معناها منسوبة لتنظيم الدولة بسرت، متكفل العملية يقولوا له أبو عبد الله الورفلي. جوا أمام مقر التوحيد، وبعدها خشوا بالأنفار على أساس قدوة ينفذوا، خشوا بهم. كم كان عددهم ومن جابوا وشنو على السيارات؟ جابوا أبو عبد الله الورفلي في سيارة حافلة تويوتا بيضاء استقبل مراد. كم كان عددهم؟ 4 أنفار أجانب واضحين. وين قاعد؟ قعدوا في مقر التوحيد. وين بالضبط؟ فوق مكتب وفي حمام وكل شيء، باتوا غادي مسكرين عليه. المكتب يخص مين؟ ورا مراد مين؟ زيك ماتي. أنت أجوا؟ يوم 4 الساعة 12 بالليل. معاهم ليبيين؟ معاهم 3 شراقة. الشراقة قعدوا برا، 3 ليبيين، وهذول يقعدوا برا ما خشوش معاه. شنو اسمهم؟ واحد يقول لنا محمود، الدكتور محمود هو شرقاوي، ومعاه واحد تاني شرقاوي والله مرض لسه. كانت معاهم تجهيزات؟ كان جابوها معاهم والله؟ لا، أنا الحاجة الوحيدة اللي إني سمعتها إنها التجهيزات لقوها حاضرة في الجامعة القدارة. شنو هي التجهيزات هذه؟ هي على أساس لواصق، شناطي، TNT، مفجرات وكلاشناتهم. معنا بضاعتهم، قال بضاعتكم ما تفكروش فيها تلقوها غادي حاضرة. وين يلقوها؟ في الجامعة القدارة بقرب من سجن معيتيق. الساعة كم بتوصل المكان؟ تقول الساعة 12 في الليل المكان. يوم؟ خميس في الليل الساعة 12 فجر الجمعة. هل عندك اتصالات بقادة التنظيم في طرابلس أو في ليبيا؟ عندي اتصالات بقادة تنظيم في صبراتة، صابر أو التونسي. كنت أتصل به مرات إن إذا في إخوة يبقوا يجوا ليبيا وتحكوا بالتنظيم. في نعرف في سرت، ونعرف في مصراتة، نعرف في طرابلس في مراد ماتي. في مرة هيك اتصل، سمعت الشيخ مراد إنه قال لا حول ولا قوة إلا بالله. قلت له شن في يا شيخ؟ قال لي واحد من الإخوة قتل، كان يقاتل مع سرية البركة طريق المطار، وهو كان في سوريا وروح. قال له قتل
معنا قتل في السجن. الشيخ قلت له شن فيه؟ الشيخ قال لي إنه يبي يهجم على مقر معيتيقة العبد الرؤوف كان يبي يهجم عليه مع حوالي 6 أنفار. شنو مشكلة التنظيم مع قوة الردع؟ مشكلة التنظيم مع قوة الردع إنه ما يخليهمش إنه يضربوا المنشآت الأجنبية، السفارات الأجنبية خاصة. عمليات الخطف للأجانب في ليبيا عندك علم بها؟ هم ينتسب دائما تنظيم الدولة في ليبيا. منهم مثلا زي في سبراتا الله حفتر. خطف منهم إيطاليين مركب من ليث الغازي، الله أعلم 6. هذه معلومات منتشرة بين الأفراد. كلمة أخيرة بتوجهها للي في التنظيم. يا شباب ما تنغروش باللي يقول لكم فيها، خاصة يا توانسة. أنا جيت من تونس ما التزمتش حتى عندي 2 شهرين وبعد يجوا بيا. هالشهرين هذا وجهاد وطمعوا فيك $1000 في الشهر وزواج واحد وجنة وحور عين، والله ما في منها شيء يا رب. قوة الردع الخاصة.